حسناً، أحتاج فقط لبعض اللقطات وأنا أحمل هذا الثعبان المتلوي. صباح الخير يا محبي الزواحف، أهلاً بكم ومرحباً بعودتكم إلى القناة. أنا وهذه قناة إلز ريبتايلز زواحف مؤخراً طلبت منكم على إنستغرام اقتراح أفكار لفيديوهات وحصلت على اقتراحات رائعة كثيرة، واليوم سننفذ أحد تلك الاقتراحات وهو كيفية التعامل مع الثعابين. سنتحدث بشكل عام عن كيفية التعامل مع الثعابين، سواء كنت قد حصلت للتو على ثعبان صغير أو كنت تحاول إخراج ثعبانك الأكبر للتعامل معه. نحن نركز في الغالب على الثعابين الصغيرة. أنا لا أملك أي ثعابين ضخمة هنا للحديث عنها، ليس لدي ثعبين بيث برمية أو ثعبين بيث شبكية. في الواقع هذه الثعابين غير قانونية في ولايتي، لكن يمكنني تقديم نصائح حول أنواع مثل بيث الكرة وثعابين الذرة وثعابين الأنف الخنزيري وثعابين الملك وأشياء من هذا القبيل. قبل أن نبدأ هذا الفيديو برعايتكم أنتم، تأكدوا من البقاء حتى نهاية الفيديو لمعرفة كل شيء عن متجرنا على إتسي والأشياء الرائعة التي نصنعها لكم ولحيواناتكم. لنبدأ إذن، قبل أن نتحدث عن كيفية التعامل مع الثعابين، دعونا نتحدث عن متى لا يجب عليكم التعامل معها. دعونا نتجاوز هذا القسم أولاً، إذا حصلت للتو على ثعبانك فلا تبدأ بالتعامل معه فوراً، أمنحه أسبوعاً على الأقل ليستقر في مكانه. كل شيء جديد بالنسبة لهذا الثعبان، لديه بيئة جديدة، روائح جديدة ومشاهد جديدة، كل شيء جديد تماماً. لا نريد أن نضيف التعامل معه إلى تلك الضغوط أيضاً. لا شيء مما أقوله ينطبق بنسبة 100% في كل الأوقات. إذا خرج ثعبانك نحوك عند فتح الحوض فمن المحتمل أنه سيكون من الجيد التعامل معه، ولكن في أغلب الأحيان وبشكل عام دعونا نمنح ثعابيننا الجديدة وقتاً للاستقرار، سواء كانت صغيرة أو بالغة، لمدة أسبوع تقريباً على الأقل قبل أن نبدأ بمحاولة التعامل معها. إذا كان ثعبانك في مرحلة تغيير جلده فلا تتعامل معه. تغيير الجلد أمر مرهق جداً للثعابين، إنها تشعر بالحكة وعدم الارتياح، وفي كثير من الأحيان تصبح أعينهم معتمة بحيث لا يمكنهم الرؤية بشكل جيد. لذا إذا كانوا لا يستطيعون رؤيتك وأنت مجرد شيء يدخل إلى حوضهم ليمسك بهم فلن يكون ذلك وقتاً ممتعاً لهم، وقد يتسبب ذلك في أن يصبحوا أكثر عدوانية وفحيحاً ودفاعية عما هم عليه عادة. إذا لاحظت أن ثعبانك يغير جلده حاول تركه وشأنه حتى ينتهي من هذه العملية. إذا قمت للتو بإطعام ثعبانك لا تقم بحمله. عندما يأكل الثعبان فهو يحتاج إلى وقت لهضم ذلك الطعام، يحتاج إلى 24 ساعة على الأقل، وربما 48 ساعة حسب نوع ثعبانك. دعنا نمنحه بعض الوقت لهضم الطعام قبل أن نبدأ في حمله، لأن الحمل يسبب له التوتر، وإذا كان قد أكل للتو فقد يتقيأ ذلك الطعام. وفي كثير من الأحيان إذا تقيأ الثعبان وجبته فإنه يميل لعدم الأكل في المرة القادمة، ولا نريد العبث بمعدل أكله، خاصة عندما نتحدث عن أنواع مثل الأصلة الكروية التي قد تكون صعبة الإرضاء في الأكل. على أي حال، إذا أطعمت ثعبانك للتو أو كنت على وشك إطعامه فمن الأفضل تركه وشأنه والانتظار قبل محاولة حمله. ملاحظة سريعة هنا، إذا كنت تطعم ثعبانك وخرج من حوضه أثناء الأكل، وهو ما يحدث غالباً مع ثعابين الذرة، فلا بأس بإعادته برفق إلى حوضه. هذا لا يحتسب ضمن قواعد عدم الحمل، فنحن لا نريدهم أن يتدلوا خارج أحواضهم، لذا لا بأس بذلك. أشعر أن هذا التوضيح ضروري لأن أول مرة حدث لنا ذلك مع ثعبان الذرة لم أكن أعرف ما إذا كان من المفترض بفعل ذلك. لا بأس بإعادتهم إلى الداخل ببساطة. والآن بخصوص إخراجهم من الحوض، تعتمد هذه العملية برمتها على انتباهك للغة جسد الثعبان. إذا كان الثعبان يشعر بالفزع بسهولة فربما من الأفضل إشعاره بوجودك من خلال إصدار بعض الضجيج الخفيف قبل الإمساك به. في الغالب ستكون الثقة هي المفتاح، لذا فقط مد يدك وأمسك به وستكون الأمور على ما يرام. مجددا، يعتمد هذا على كل ثعبان بحد ذاته وكيفية تعامله مع حمله أو إخراجه من الحوض. إذا كان يشعر بالفزع بسهولة فربما عليك إشعاره بوجودك أولا، وإذا لم يكن كذلك بادر بإمساكه بثقة. إذا كنت خائفا وترتجف فسيعرف أن هناك خطبا ما، وقد يجعله ذلك يشعر بعدم الارتياح. والثعبان غير المرتاح هو ثعبان دفاعي. على سبيل المثال، ستيرلينغ عندما نخرجه يحب أن يعرف أن الشخص موجود بجانبه لأنه كفيف، لذا كلما ذهبت لإخراجه فهو يفضل دائما معرفة وجود شخص ما قبل أن أقوم بإخراجه، عادة ما يكون في مخبئه، لذا أقوم برفع ذلك المخبئ، أقوم بحك ظهره قليلا، يتوتر قليلا لكنه يهدأ بعد ذلك، ثم أقوم بإخراجه. فون موجود هنا في الأعلى، عليك أحيانا فقط المبادرة وإلا لن تكون سعيدة. ثعبان ملكي لا يمنحك الوقت لتعلمه بوجودك. إذا علم بوجودك فسيحاول الهرب. إنه مثال على حالة تكون فيها الثقة أمرا أساسيا. إذا رأيته مد يدك وأمسك به، إنه يفرز رائحة كريهة. بعض الثعابين تفرز روائح كريهة، ضع ذلك في اعتبارك، لكن عادة في أغلب الأحيان بمجرد خروج الثعابين من حوضها تصبح أفضل بكثير. حتى الثعبان المدافع عن حوضه سيكون أكثر استرخاء بمجرد خروجه منه. وسنقدم بعض النصائح للتعامل مع الثعابين الأكثر حدة في نهاية الفيديو، ولكن لننتقل إلى كيفية التعامل معها بمجرد خروجها من الحوض. بمجرد خروجها من الحوض
أهم شيء هو توفير الدعم لها، وهذا هو الأمر الأهم مع أي زاحف تتعامل معه. أنت لا تريدها أن تتدلى وتكاد تسقط بحرية، تريد التأكد من أنها تشعر بالدعم، سواء كان ذلك من خلال إمساكها من أماكن متعددة أو جعلها تلتف حولك. فقط تأكد من أنها لا تتدلى في الفراغ، هذا سيجعلها تشعر بعدم الارتياح ولن ترغب في أن يتم التعامل معها مستقبلا. مع بعض الثعابين مثل الأصلة الكروية فهي بطيئة الحركة في الغالب وتريدك فقط أن تكون كالشجرة، لذا تقف وتدعها تلتف حولك. بالنسبة لأنواع أخرى مثل ثعابين الملك أو ثعابين الذرة فهي أكثر نشاطا، لذا قد تضطر للقيام بدور أكثر نشاطا في التعامل معها، سواء كان ذلك بحركات يد مستمرة للتأكد من عدم انزلاقها وسقوطها. التحرك معها باستمرار والتأكد من شعورها بالدعم في جميع الأوقات أمر مهم. يمكنك أيضا بمجرد خروجها توفير أشياء مثل لوحات الإثراء أو مسارات العقبات في مناطق آمنة. بالطبع لا تدع ثعبانك يهرب، لكن توفير هذه الأشياء سيحفزها ويمنحها شيئا لتفعله خارج الحوض. أنت تعلم نحن نحب الإثراء هنا، لذا أنا من أكبر المؤيدين لتوفير الإثراء لهم بمجرد إخراجهم. لقد قمنا بصنع ألواح إثراء على القناة، تحدثنا كثيرا عن مسارات العقبات باستخدام حظائر لعب الأطفال ووضع ألعاب الكلاب وأي شيء حقا. لفافات المناشف الورقية إذا كان ثعبانك نحيفا بما يكفي، فقط أشياء بالداخل ليستكشفوها، هذا خيار مطروح. إخراجهم إلى الخارج إذا كان الأمر آمنا هو بالتأكيد خيار متاح. تأكد من مراقبتهم عن كثب وعدم السماح لهم بالهروب، ولكن إذا كانت لديك بيئة خارجية آمنة حيث لا يتم رش مواد كيميائية أو أشياء من هذا القبيل في فنائك، يمكنك إخراجهم إما بحملهم أو تركهم يزحفون على العشب، وهو ما تحب ثعابين البيثون الكروية فعله كثيرا. مجرد السماح لهم بالحصول على بعض الهواء وأشعة الشمس والتعرض للإثراء سيكون أمرا رائعا لثعبانك. أما بالنسبة لإعادتهم إلى الحوض فنصيحتي الكبرى هنا هي ألا تضعهم فيه ببساطة. أحب الاقتراب من الحوض وتركهم يزحفون للداخل بأنفسهم، وأنتظروا حتى يدخلوا بالكامل تقريبا قبل أن أضع النصف الخلفي من أجسادهم برفق في الحوض. أعتقد أن هذا يجعلني أشعر براحة أكبر بدلا من مجرد رميهم بالداخل. لا تفعل ذلك، كن لطيفا. ولكن نعم، بمجرد عودتهم إلى الحوض عادة حتى الثعبان الدفاعي الذي ربما كان كذلك عند إخراجه لن يكون بالضرورة دفاعيا عند إعادته. لذا نعم، حركات لطيفة والتحلي بالصبر. وإذا كان ثعبانك خجولا، وإذا كنت بدأت للتو في تعويده على التعامل معه، فقد يساعدك أيضا وضعه بالقرب من مخبأ يمكنه الهروب إليه ليشعر بالأمان. حسنا، لننتقل الآن إلى الثعابين المشاكسة، لأن بعضها يكون مشاكسا جدا ودفاعيا في أحواضها مثل ثعبان الهوغنوز الخاص بي. لقد أخفتني يا سيدي. في تلك اللقطات كان يغير جلده ولم أدرك ذلك، وكنت أحاول إطعامه، ولهذا السبب كان مشاكسا للغاية، لكنه عادة ما يصدر فحيحا كلما دخلت إلى حوضه. ومع ذلك في التعامل معه كان أحد أكبر الأشياء التي بدأنا في القيام بها والتي لم نعد مضطرين إليها حقا هو استخدام القفازات. بما أن ثعابين الهوغنوز لها أنياب خلفية سامة، فإن تعرضك للعض منها لا ينبغي أن يكون أسوأ من لسعة نحلة، لكن بعض الناس لديهم ردود فعل سيئة تجاه ذلك السم تماما كما يعاني البعض من ردود فعل تجاه لسعات النحل. لذا بدأنا في استخدام القفازات عندما أخرجناه لأول مرة لأنه يميل إلى اللدغ. يمكنك أيضا ببساطة وضع منشفة ورقية فوق رؤوسها أثناء محاولتك الوصول إليها. قد يبدو الأمر غريبا حقا، لكن خاصة في حالة ثعابين الكرة فإن تغطية رؤوسها بشيء ناعم مثل المنشفة الورقية أثناء إمساكها مفيد، فلن يكون لديهم أي شيء ليعضوه، ولن يكون لديهم أي شيء لمهاجمته، لذا يمكن أن يكون ذلك مفيدا. يمكنك أيضا إذا كانت صغيرة الحجم وكانت مخابئها صغيرة بما يكفي استخدام المخبأ لنفس الغرض مثل المنشفة الورقية، لكنني لا أنصح بذلك حقا، لأنه إذا حاولوا العض وشعرت بالذعر وأسقطت المخبأ فسوف تؤذي ثعبانك، بينما إذا حاولوا العض حول منشفة ورقية وشعرت بالذعر وأسقطتها فهي مجرد منشفة ورقية. وبالطبع لديك أيضا خيار استخدام خطافات الثعابين، وتباع خطافات الثعابين في كل مكان تباع فيه الزواحف. بدأنا في استخدام خطاف الثعابين عندما حصلنا على سيلفانس لأول مرة لأنها كانت غاضبة قليلا، لكن في بعض الحالات يمكن لخطافات الثعابين أن تجعلها أكثر غضبا لأنك تقوم بوخزها نوعا ما. لذا تماما مثل أي شيء في هذه القائمة لن ينجح كل شيء مع كل ثعبان. أهم شيء هو مراقبة لغة جسدها. إذا كان هناك شكل حرف اس في منطقة الرقبة بينما تقترب لإمساكها فمن المحتمل أنها تستعد للهجوم، وهذا ما لا تريده. إذا كانت تصدر فحيحا فمن المحتمل أنها منزعجة. في الحالات الأكثر خطورة مثل ثعبان الخنزير إذا انقلبت رأسا على عقب وتظاهرت بالموت وكل ذلك فهي متوترة للغاية. فقط راقبها وتفاعل معها، الصبر هو المفتاح. ونعم، هذا كل شيء، هذا كل ما لدي لهذا الفيديو. أخبروني في التعليقات أدناه عن أفضل نصائحكم للتعامل مع الثعابين،
لأن الناس يقرؤون تلك التعليقات وقد تساعدون شخصا ما. أرى محادثات صغيرة تدور في التعليقات طوال الوقت حيث يساعد الناس بعضهم البعض، وهذا يجعلني سعيدا جدا لأنني لا أستطيع دائما الرد على تلك التعليقات بسرعة كبيرة. شكرا لكم على ذلك، هذا لطيف حقا. كما قلت في بداية هذا الفيديو برعاية أنتم يا رفاق الذين تساعدون في جعل متجرنا على إكس ممكنا. نحن نبيع الكثير من الأشياء المختلفة للزواحف مثل منصات التسلق ومنصات التغذية، قمصان والكثير من الملصقات، أكواب القهوة وقواعد الخزانات التي ترفع خزانك إذا كنت تستخدم وسادة حرارية تحته لمنع ارتفاع حرارته. الكثير من مستلزمات الزواحف، مخابئ بشرية، لدينا الآن مخابئ رطبة، الكثير من مستلزمات الزواحف. تأكدوا من زيارة موقع elretiles.y.com. شكرا جزيلا لكل من دعمنا حتى الآن، أنتم رائعون حقا. إذا لم تفعلوا ذلك بعد، يرجى متابعتي على حساباتي الأخرى والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد في كل مرة أنشر فيها فيديو، وهو كل يوم أحد وبعض أيام الأربعاء. تحية إنستغرام لهذا الأسبوع هنا، وهذا المشترك هنا. شكرا جزيلا على الإعجاب والمتابعة والاشتراك والتعليق والمشاركة وكل ذلك، أنتم الأفضل. شكرا جزيلا على المشاهدة وأتمنى لكم يوما رائعا. وداعا، ابدأ ذلك بينما أقوم بضبط الأمور. حسنا، نسجل لفترة طويلة في هذه الزاوية لسبب ما. حسنا، ما الذي سنسجله أولا؟ دعني أضبط هذا لأتأكد من أن الميكروفون يعمل هذه المرة. حسنا، والآن ذلك.